جورج ما بصدق انك وقعت السيارة هون. جورج جورج لا شوف عم يكون مثلي. لا بكل ثقة. يعني أنا هون إذا كنت هون إذا مضطرة كوع بنزل على بيروت. عرفت كيف؟ كوع ببيروت وبرجع بجي. أخذنا طريق غلط واجا جورج بكل ثقة قال لي كوع، قال لي كوعي، قلت له وين بدي كوع؟ قال لي هون هيك على شيء طلوع، قلت له ايه صح بكل ثقة. ايه لا وال reaction كيف؟ لا ايه اكيد لا لازم ينحط 100% وامتين. okay على ال throttle position. شو صار؟ اللي هو ضرب فران او انا كثير بخاف. okay go. يعني اذا صرخت هلا زالي. go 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 go. حطيت ايدك على ال lens؟ لا ما. okay. لحظة، بخصوص الفريمات. ايه سيارة ثقيلة. هلا هيدا الكوع، لحظة شوي، لحظة، انا والكواع بهالسيارة. لا لا ما تخاف، عادي عادي. okay. بتحسيه هيك بس هو ما بيروح محل. ايه بعرف بس ما